القماش ده هو ده ب10 يا بكه؟ هو ده ب10؟ ما انت بكام؟ ده ب40؟ اه ده المتر بتاعه ب40 جنيه. اه حلو قوي القماشه دي. ستين وثمانين، 140. متر ده 60 جنيه. شايفين شكله حلو قوي ده ب60 ما شاء الله. شايفين الاشكال ده كله اهو، ده ب60 جنيه وده كمان حلو قوي ب60. ده ب60 ما شاء الله، جميل قوي. وده كمان ب60. شايفين الشكل بتاعها ده ب60، وده كمان ب60. حلو قوي ده، ده ب60 جنيه. ده كله فين؟ عند بكة. وده كمان ب60. شايفين الشكل ده؟ ده ب60 جنيه المتر. ده كله فين؟ عند بكة. وده كمان ب60. شايفين الجمال ما شاء الله جميل. شايفين الشكل حلو قوي الشكل ده، بتاعه ب60. على الصلاة والسلام. حلو قوي ده ب60. ابو 40 و30 اللي بنادي عليه دوت، ده اللي في الارض. ده حلو قوي ده كمان اهو، ده كله المتر بتاعه ب60 جنيه. حلو قوي ده، جميله ما شاء الله. شايفين ده سهل اهو. ده كمان 60. وده كمان 60 ما شاء الله. شايفين الاشكال دي كلها اهي. ده ستان حلو قوي ده كمان ب60. شايفين الشكل بتاعه حلو حلو قوي. 60 ما شاء الله. شايفين الاشكال بتاعها حلو قوي. شايفين الالوان. ده ب40، ده ب40، ده ب40 جنيه المتر اهو. ده من على الارض اللي متعلق ده ب60 جنيه. حلو قوي كل الحاجات دي. ورينا ب25 كده. 25 جنيه ولا يهمني. ده ب25؟ ده ب25. 25 المتر يا ابله، ب25. خش ما افرد لي كده ب25 ده يا بكو كده، افرد ده كده ب25 يا ستة. بص بص كده، ابو 40 ب25 يا ابله، ابو 40 ب25 يا ابله، ده ب25. حلو قوي ده اهو. الحاجات دي فيها دفهات، حاجات فيها دفهات وحاجات لا، يعني انت ايه بتبص في الحاجه قبل ما بتاخديها. المتر بتاعها ب25 جنيه. حلو قوي ده كمان اهو ب25. بكام يا بكه اللي في ايدك ده؟ ده متر ب70. وريهولي كده، افرد كده. جميل وري. جميل قوي. اما الواناته جميله ما شاء الله. اللي تقف تصلح على سيدنا النبي. انا بتاع الكازول. انا بتاع الجديد يا عبلة. وانت ست، المتر بتاعه ب70. ده ما فيهوش غلطه، ده ما فيهوش، ده بالدرجه اولى. عنده جميع الالوانات بتاعته، اللون ده شايفين كحل زيتي، الواناته كلها على الستاند ما شاء الله. عندهم حاجات حلوه قوي النهارده، وده ما اتحلاش منه يا بكه برضه ما شاء الله. عندها حاجات جميله. ده ابو 25. البواقي دي ب25 جنيه. صباح العسل. فينك يا سواي؟ ده سواي المتر بتاعه ب70 جنيه. سواي قطن المتر بتاعه ب70. اللي هو الاسود ده، اللي هو ده يا حبيبه كل لا ده كريب. ده كريب بكام؟ 90. ده كريب ب90 ما شاء الله. عنده الوانات ما شاء الله جميل. حلوة. حلوة قوي القماش ده ما شاء الله. شايفين القماشه دي المتر بتاعها ب70 جنيه. حلوة قوي الالوانات. بكام يا عسل؟ 75. 75 من هنا؟ متر من ده 75 جنيه. حلو قوي ده ب75، وده كمان 75.
يلا صلى على النبي، يلا صلى على النبي. 75 75 اخرج يا استاذ. وده كمان 75 يلا ابا 25 الخروج يا ابا. حلو ده جميل ما شاء الله. ايه جميل، شايفين الجمال تحفه، جايبين شغل حلو قوي النهارده. ده كله فين؟ عند بكر سوق الثلاث عند ام المصريين. ده 75 يلا صلى على النبي، يلا صلى على النبي. بكام الحاجات دي؟ كل ده ب75. ده كله 75. اللي عايز القط بقطني يا ساده. 75 بعد 85. بعد 85؟ اه والله. افرد لي ده كده. واحد اللي وصل لي على 75. شايفين شكله؟ ده هعمل منه قمصان يا رجالي؟ يا شيخ. اه والله. ده حريم. ولا حبيبي والله ده بتعمل قمصان رجالي. اه. منه بتعمل قمصان رجالي. شغل يا رب الكعبه ما قعد عندي. خلوني امصر رجالي ده يا بكر شغال كل حاجه حريمي ورجالي. هو حريمي اصلا، هو حريم مصوب لي رجالي ده تلسيبك منه، هو حريمي اصلا. بس احنا قاطعين منه امصان، احنا اللي هو على ايوه هوانا. ايوه عم زقكوا يعني منور. وده بكام يا بكر؟ ب70. ده ب70 ورب الكعبه اللي بيع ببلاش النهارده. ببلاش النهارده حبيب 50. السكوبا، السكوبا دي ب50. اه حلو اللون الاحمر ده، سكوبا اللون الاحمر واللون الاخضر. المتر بتاعها ب50 جنيه. ده كله فين؟ عند بكه في سكلات. بكه بيفرش فين؟ ادي المدرسه اهي، وبيفرش قدام المدرسه على طول. وده بكام يا حبيب؟ اي ده 50. حلو قوي ده 50 ما شاء الله. وده كمان 50. كل الالوان دي ب50 جنيه. وده ب50 يا حبيبه. قطن ده قطن ب50. دي كلها تواب اهي يا بنات، تواب ما فيهاش دفايات. ده ب50. حلو قوي ده ب50. جميل قوي ده سكوبا، ده ب50 ما شاء الله. عندهم حاجات حلوه قوي النهارده. لا ده بكام؟ الشيفون ده بكام؟ الشيفون ده ب60. ده كريب؟ اه كريب. بكام؟ بكام الكريب؟ بكام؟ متر ب70. متر ب70 ده كريب سواي، متر بتاعه ب70. دي كلها اتواب يا بنات زي ما انتم شايفين. ده ب50. حلو قوي ده. ستين شوفون ب60. 60 في منه 3 درجات او 4 درجات عندها. وده في لون كمان اهو ما شاء الله، عندهم تشكيله حلوه. ده كله فين؟ عند بكه. المشجر ده بكام؟ ده ب60. ده ب60 ده كله، ده ب60 جنيه اهو. حلو قوي ده ب60 ما شاء الله. وده ب60. كل الأنوات المشجرة اللي انتوا شايفينها، ده المتر بتاعها 60. ده ايه ده؟ سواي. سواي بكام؟ المتر ب70. سواي المتر بتاعه ب70. درجة أولى ما فيهاش دفايات يا بنات. المتر بتاعها ب70 جنيه. في منه اللون البرتقاني وفي البتنجاني ده والألوان دي. سواي هتلاقي سواي أبيض. أبيض؟ فوشيا. حلو قوي ده جميل ما شاء الله. ده ب70 جنيه المتر ما شاء الله، عنده تشكيله حلوه. ده كله فين؟ عند بكه. اللي وراكي ده كله سواي يا حبيبي؟ اه ده كله سواي. كل التصوير حلو قوي. الاصفر حلو قوي، شايفين ده سواي الاصفر والنبيتي والكشمير والبيج والاسود. ده كله المتر بتاعه ب70. ده بكام يا حبيبي؟ ها حبيبه؟ ده نوع ايه ده؟ ده نوع ايه يا حبيبه ده؟ اي يا حبيبه نوع ايه ده؟ ده كريب سوايا اهو زي ما انتم شايفين ما شاء الله، عندها تشكيله حلوه. ده كله فين؟ عند بكه في سوق الثلاث عند ام المصريين. شايفين الاشكال بتاعته، في منه الساده وفي منه المنقوش. جميل، الخامه بتاعته تحفه بصراحه. 70 جنيه متر ما شاء الله، عندهم حاجات حلوه قوي. ده كله فين؟ عند بكه. بتضحي؟ بقول لك انا ابو نوح اللي كله طموح. طب افرد جنيه. طب افرد كده ب 20 جنيه المتر، وعندي فوق ال 40 لون. وريني كده الخامه بتاعته. المتر ده ب 20. حلو قوي جميل يا بنات، يتعمل كاردن. وفي ناس بتاخده تفرغه، ممكن تعملي حاجات تانية كتير. وفي ناس قول لهم، قول بقى انت. شايفين ده في عنده قاعد اللون ده كافيه، واللون الموف والنبيتي وجنزاري وجنزاري ورصاصي، وعندي بقيه الالوان جوه. بقيه الالوان معرض الزبون اه ب 20 جنيه. ب 20 يا بكا، اي متر ب 20؟ اي متر ب 20 جنيه. ابو نوح بيضحي ورب الكون كلها كرتون. ب 20 جنيه.
حلو قوي ده. شايفين ده بنات المتر بتاعه بعشرين جنيه، ده بعشرين جنيه. في منه ده حلو قوي، جميل ما شاء الله، جميل قوي ده. كل الالوانات اللي انتوا شايفينها ده المتر بتاعها بعشرين جنيه، تحفة الجمال ده. وده كمان بعشرين. طيب يا بكر طيب. 30 جنيه المتر، بص الكلام، بص الحلويات البسكوتات ب 30 جنيه ولا يهمني. 30 جنيه ب 30، السكوب ام 70، السكوب ام 70 جنيه ب 30. يلا حلو قوي، 30 جنيه المتر. يلا يا جدعان والله ماشي افرض. يلا ب 30 جنيه المتر سكوبا. سكوبا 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 المتر ب 30، بتتباع ب 80، بنقول ب 30 جنيه المتر. 30 جنيه. يلا ده كله المتر بتاعه ب 30 جنيه. 30 جنيه المتر والباقي. حلو قوي ده ب 30، اه ما شاء الله ده ب 30، ما شاء الله ب 30. ب 30 والله، ب 30 يا عمر. انا ب 30 بس، انا بتاع الطرش. 30 جنيه المتر ما شاء الله، شايفين حلو قوي دي. جميلة قوي دي، ده ب 30 اهو، ده ب 30 جنيه المتر. 30 جنيه المتر ايه؟ اي حاجة ب 30 متر من ده ب 30 جنيه. حلو قوي ده ب 30 جنيه، ما شاء الله تحفة. قماش شايفين القماش اهو اتوار. افرض كده يا بكره كده، افرض كده، افرض كده. 30 جنيه المتر ببلاش وربنا بلاش. طب افرض طيب. 30 جنيه ببلاش. افرض كده. اتشاب اتشاب ب 30 جنيه المتر. هي دي فادو فات يا بكه؟ اه مشكله. انا يا باشا فادو فات، بس انت ورزق. بصي سليمه ايوه، انت ورزق ازاي؟ حلوه. اه في كتير، ده اكتر من 3 متر. اه ده ب 30، ده كله فين عندك؟ يلا ب 30 يا حبلة، ده سكوبا ب 30 يا حبلة، 30 يا حبيبي 30. انواع حياتي احنا المجانين وبنبيع ب 30 يا حبلة. سكوبا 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 كلها سكوبا؟ كلها سكوبا. 70 ب 30، ب 30 بس فادو فهاد كلها اسود. بصي توبه توبه رب الكعبه، توبه ب 30 جنيه اسود اسود بس سمرو ليل. دي المتر بتاعها ب 30 جنيه، سكوبا اهي ما فيهاش دفايات. انا اللي بدلع ب 30 جنيه المتر، ما فيهاش دفايات. فيكي 30 جنيه يلا. حلوه قوي دي ما شاء الله تحفه. وب 30 اللي تقف تصلي على الست. عليه الصلاه والسلام، عليه الصلاه والسلام. حياه النبي اللي تقف توحد الله. افرد يا بابا. بص انا بقول دي ولا دي؟ افردها كده يا بابا. بس صلي على الرسول كده. عليه الصلاه والسلام. وحياه النبي اللي توحد الله. لا لا يلا. 30 جنيه برضه. حلوه قوي دي ما فيهاش حاجه اهي. شايفين يا بنات في حاجات فيها دفايات وحاجات لا، زي ما انتم شايفين ده كله فين؟ عند بكه في سور 3 عند ام المصريه. على فكره فيها حاجات شتوي كمان. بص ده كله. ده المتر بتاعه ب 30. 30 جنيه المتر. ده ب 30، ده كله ب 30. انا كان ب 30 يا حبيبي. حلوه على فكره. ده ب 30 جنيه توبه. بصوا ب 30 جنيه. حلو قوي ده. توب قولها 30 جنيه. شايفين المتر بتاعه ب 30 جنيه. 30 جنيه. 30 جنيه. انا عرضت لك خيبه ب 30 جنيه النهارده. ما شاء الله جميل. الله وكيل كسوله ب 30 جنيه. افرد يا بكه يا انت. 30 جنيه. ورب الكعبه ب 30 عروض، اقسم بالله ببلاش. ببلاش. المتر اتباع ب 85 جنيه، بقول ب 30 جنيه. ب 30 جنيه يا بنات اهو، ب 30 جنيه اشكالها. بيشتغل. حلوه. امال اللي على العرض بكام؟ الاسود السكوبا، السكوبا ب 80 و90 ب 30. امال اللي على العرض بكام؟ ب 30 يا حبلة، الفستان ب 30 جنيه. ايه بكه؟ العرض اللي على العرض بكام؟ 50 و60. اللي على العرض كله 60 و50؟ طب ما تيجي تقف معايا دي يا هناك. لا لا ما تخلص هنا، خلص بس الشغل بتاعي اللي هنا ده، اقف معاك باي حته. حلوه. 30 جنيه دي 30 جنيه ما شاء الله. صورت ب 10 جنيه ده؟ فين ابو 10؟ ده ب 10؟ عندي كل الوان. وريني كده. ب 10 جنيه المتر. ب 10؟ اه. وريني، امال من هنا بكام؟ ده بكام يا بكر؟ ب 40. ده كتان قطن. ده كتان قطن ب 40 جنيه. ده ب 10 جنيه. ده ب 10 وريني؟ ده ب 10. ممكن بقى تعملي كده؟ فين الواناته؟ خلصت الصبح.
ده ب 10 جنيه اي حاجه. ايوه انا ب 10 ب 20 ب 30 ب 40 انا بيع. امال اللي فعل على الارض ده بكام يا بابا؟ بطه يا بابا يا بابا يا ابني العرض ده بكام؟ 60 وكام؟ 50 و60 و70 السواي 50 و60 و70 السواي. شايفين الاشكال ما شاء الله تحفه حلوه قوي. شايفين الالوانات واحد اللهم صل على النبي. دي الوانات كلها دي حاجات ما فيهاش دفوهات اهي درجه اولى اهي ب 30 و40 درجه اولى حلوه قوي درجه اولى اهي ما شاء الله جميله. شايفين الالوانات دي كلها فين؟ عند بوكا في صوت 3 عند ام المصريين. عنده تشكيله حلوه زي ما انتم شايفين كده اهو حلوه قوي. ده سواي سواي بجميع الوانها اهي متر 70 جنيه متر ب 70 جنيه اهي. شايفين ده سواي ده سواي ده سواي اه ده كله سواي ده كلها سواي اهي المتر بتاعها ب 70 جنيه جميع الالوانات كلها موجوده عنده دي ما فيهاش دفاتر عليه الصلاه والسلام. ابيض 40 و30 حلو احمر برتقاني ما شاء الله الوانات هتحفه كله متر ب 79 جنيه.